حكاية النهاردة بتبدأ من ساعة ما كلمني الحاج مصطفى، وده صاحبي من زمان، لكن نقل من فترة هو وولاده وراحوا عاشوا في مدينة نصر. شافوا لهم بيت صغير كده من 5 أدوار، اشتروه وقعد هو وعياله في البيت. كان عنده 3 ولاد وبنت. الرجالة كل واحد فيهم قعد في دور، أما الدور الأخير سابه لبنته لما تتجوز. في الوقت ده كلمني وطلب إن أنا أروح له بسرعة، قال لي إن في مصيبة عنده في البيت. وفعلا رحت له زي ما طلب، وأول ما دخلت من باب البيت حسيت إني مش مرتاح، في حاجة غلط في المكان ده. طلعنا فوق وقعدني في الشقة اللي موجودة في الدور الأول. ما كانش لسه حكالي حاجة من اللي هو عايزني فيها، بس أنا بدأت أحس بوجودهم حواليا، كانوا مالين البيت. قربت منه قلت له أنت إزاي قاعد هنا؟ لقيته رد عليا بخوف: ما أنا كلمتك عشان كده يا شيخ فرحات، المكان هنا في حاجة بتحصل فيه، بس أنا مش عارف إيه هي ولا ليه بيحصل معانا كده. قلت له طب وعيالك فين؟ قال لي وهو ماسك التليفون: زمانهم نازلين، أنا هكلمهم أهو. بعدها ب10 دقايق كانت العيلة كلها قاعدة معايا في الانتريه، حتى الستات كانوا موجودين، وكانوا كلهم مرعوبين، باين عليهم قوي وواضح على وشهم. الستات كانوا تقريبا قاعدين بيترعشوا، يظهر اللي شافوه ما كانش سهل، ودي حاجة أنا متأكد منها لأن أنا حاسس بيهم. دول مش مجرد عمار بيت أو جن عادي، لأ، اللي هنا أخطر بكتير من اللي قابلتهم قبل كده. طلبت منهم يحكولي كل اللي شافوه بالظبط، وطلبت من مصطفى يحكيلي اللي حصل معاه الأول. احنا جينا هنا من فترة قريبة زي ما انت عارف. في الأول خليني أقولك إن البيت ده أنا ما اشتريتهوش من صاحبه، لأن صاحبه مات. أنا اشتريته من الورثة، واللي هم أصلا قرايب الراجل من بعيد. عرضوا البيت للبيع بعد موته بفترة بسيطة، ودي حاجة غريبة لأنهم عرضوه بأقل من تمنه. يعني لو طمعانين في فلوس كان الأولى إنهم يحافظوا على تمنه. بس أنا وقتها مركزتش، قلت بركة يا جامع. أول يوم الأمور عدت على خير، لكن تاني يوم منى بنتي كانت في أوضتها، وأنا والحاجة كنا نايمين في الأوضة، وفجأة سمعناها بتصوت. جريت على أوضتها بسرعة، لقيتها واقعة على الأرض وعمالة ترجع بظهرها لورا، زي ما يكون في حاجة بتزحف ناحيتها وهي بتحاول تهرب منها. جريت عليها وخدتها في حضني وحاولت أطمنها، وبعد ما هديت قلت لها هو إيه اللي حصل وإيه اللي عمل فيكي كده؟ قالت لي بصوت مليان رعب وخوف: كان عايز يموتني، قال لي إن هو هيقتلني لو ما سبتش البيت. بصت لها قلت لها هو مين يا بنتي؟ مفيش حد هنا غيرنا. لا يا بابا فيه، أنا شفته، راجل طويل وشكله بشع، وعينيه لونها أحمر زي الدم، كان ماسك في إيده حاجة بس مش عارفة إيه هي، وقال لي إنه هيقتلني لو ما مشيناش من هنا. طبطبت عليها وهديتها وخدتها في حضني وفضلت جنبها لحد ما نامت. مصطفى لما كان بيتكلم كنت أنا براقب البنت، كانت نظراتها مليانة خوف، وكمان كان في دموع اتسحبت من عينيها ونزلت على وشها، بس نظرتها كانت ثابتة على مكان معين. كانت باصة ورا أخوها الكبير. بصيت ساعتها وشفته، كان زي ما منى وصفته بالظبط. قرب منه ورفع ايده بحاجة، وقبل ما ينزل بيها على دماغه البت صرخت وجريت على اخوها قالت له عشان خاطر ما تأذيهوش، احنا ما عملناش حاجة، هو انت عايز مننا ايه؟ عايز تموتنا ليه؟ اهلها في الوقت ده كانوا مرعوبين. انا الوحيد اللي كنت قادر اشوف اللي هي شافته، وعلشان كده قلت لها وانا في مكاني: قومي يا بنتي وما تخافيش، هو مش هيقدر يأذيكي، هو بيعمل كده بس علشان يخوفك، لكن مفيش حد هيقدر يأذيكي ولا يأذي اي حد من اخوانك الا بأمر من ربنا. اخوها قومها من على الارض وقعدها على الكرسي،
وكانت منهارة. الرعب كان مسيطر على كل اللي قاعدين بعد ما عرفوا انهم موجودين معانا في نفس الأوضة. استغربوا لما لقوني بطلب من مصطفى انه يكمل. كانوا فاكريني هقوم اعمل شوية حركات من بتوع الافلام او اطلع نار زي السحرة، اي حاجة من دي يعني. بس انا طلبت من مصطفى انه يكمل وكمل. نامت وانا نمت جنبها، وبعد شوية صحيت ولسه ببص جنبي ما لقيتهاش. قلت اكيد صحيت قبلي وراحت الحمام او طلعت تقعد مع امها بره. قمت ودورت عليها، البنت ملهاش اثر. دورت على امها برضو ملهاش اثر. طب راحوا فين؟ ساعتها سمعت صوت انين جاي من جوه الدولاب اللي موجود في اوضة منى. فتحت الباب لقيت الدولاب فاضي مفهوش هدوم، وكانت قاعدة متكتفة وبتصرخ، والحاجة كانت قاعدة قصادها راسها سند على ظهر الدولاب وفي سكينة في قلبها. صرخت أول ما شفت المنظر. فكيت منى ولسه بشوف مراتي لمحت ساعتها جملة مكتوبة على ظهر الدولاب، كان مكتوب بدمها: دي نتيجة عدم مشيانكم من البيت. كنت زي المجنون. قلت لمنى تساعدني علشان نشيل أمها. شلناها ولسه خارجين من الأوضة الباب اتقفل، وسمعت صوت زي زمجرة كلاب كده. الصوت ده كان جاي من ورانا. لفيت وساعتها شفته كان خارج من الدولاب قرب ناحيتنا. حطيت منى في ظهري ووقفت علشان اواجهه. ما كنتش عارف اواجهه بايه ولا ازاي. لقيتني فجأة بقول صور من القرآن الكريم. تقريبا قلت كل اللي انا حافظه. فضل يقرب علينا وانا صوتي بيعلى اكتر واكتر، والخوف والرعب كانوا بيتملكوا مني اكتر واكتر. وفي اللحظة اللي قرب مني وخلاص هيقتلني قمت من النوم مفزوع. ببص لقيت منى نايمة جنبي والنهار طالع. جريت على مراتي علشان اطمن عليها، لقيتها نايمة بس كانت بتئن زي ما يكون في حد بيضربها. فوقتها بسرعة عشان كنت متأكد انها شافت نفس اللي انا شفته. ساعتها اتكلمت مراته وقالت بخوف. يومها بعد ما جرينا على منى ومصطفى قاعد جنبها، رجعت اوضتي علشان انام. كنت حاسة بحاجة غريبة معايا في الأوضة. بس أنا عامة مش بخاف من الجن والعفاريت والكلام ده، أو بمعنى أصح ما كنتش بخاف لحد ما جينا هنا. ما حطيتش في دماغي ونمت. صحيت لقيت النهار طالع بس كنت لوحدي في السرير. قلت أكيد مصطفى نام مع البنت جوه. قمت علشان أدخل الحمام ولسه بحط رجلي على الأرض سمعت صوت حاجة بتتكسر، وحسيت بعدها بحاجة دخلت في رجلي. بصيت بسرعة لتحت لقيت هيكل عظمي. اترعبت، معرفتش عملتها ازاي، بس نطيت من فوق وجريت على أوضة منى علشان استنجد بمصطفى. وأول ما فتحت الأوضة شفت منظر بشع. كان في هيكل عظمي على سرير منى، هيكل تقريبا كان نفس طولها بالظبط. يعني ايه؟ يعني الهيكل اللي هناك ده هو مصطفى؟ صوتت وجريت علشان اتأكد. بس أول ما طلعت من الأوضة كل البيبان اترزعت مرة واحدة. باب أوضتي وباب أوضة منى وباب الأنتريه ده حتى الحمام. حسيت إن أنا اتحبست في الصالة. جريت ناحية باب الشقة كنت عايز أهرب، لكن وأنا بجري حسيت بحاجة ضربتني في رجلي ولقيتني وقعت على وشي. بعدها سمعت نفس صوت زمجرة الكلب ده. كان جاي من ناحية باب الشقة وكان ماشي بالراحة وعارف ان انا مش هقدر اقوم. كنت شايفة على وشه ابتسامة مرعبة. حاولت اقوم لكن فعلا ما قدرتش، في حاجة ربطاني. ساعتها ابتسم ورفع ايده. في اللحظة دي حاجة رفعتني لفوق ورزعتني في الحيطة. وقعت على الارض. كنت حاسة ان ظهري اتكسر واتشليت. فقت بعدها لقيت مصطفى قاعد جنبي وبيصحيني. ده كان اللي حصل في الشقة الأولى. طلبت بعدها من إبراهيم الابن الكبير لمصطفى إن هو يحكي لي إيه اللي حصل معاه بالظبط. سكت شوية وهو بيحاول يفتكر كل اللي حصل وقال لي: أنا عايش فوق، عايش أنا وسامية مراتي والبنتين. ولما جينا هنا ما كناش بنشوف حاجة في الأول، تمام زي أبويا وأمي. بس بعد كده
شفناهم. البنتين كانوا هما أول ناس شافوهم في الشقة. 2 ستات كان شكلهم بشع. البنات كانوا قاعدين في أوضتهم وبيتفرجوا على فيديو على الموبايل، ومرة واحدة حسوا بحاجة بتتحرك على باب الأوضة. كانوا فاكرينها مامتهم، لكن بعد شوية لمحوا نفس الخيال ده عند الشباك. ساعتها جريوا على المطبخ وقالوا لأمهم كل اللي شافوه. طبعا ما صدقتش، قالت دول أطفال وبتهيأ لهم حاجات غريبة. في اليوم ده بالليل بعد ما رجعت من الشغل دخلت علشان اخد حمام زي عادتي، وانا جوه حسيت بحد ورايا. افتكرت مراتي هي اللي دخلت. كنت خلصت، قلت لها تناولني الفوطة، وفعلا ناولتها لي من ورا الستارة. خرجت بعدها من البانيو بس ما لقيتهاش موجودة. قلت يمكن تكون خرجت للبنات. لبست هدومي وطلعت، وفعلا لقيتها قاعدة مع البنات. قلت لها وانا بضحك، يعني انت بتناوليني الفوطة وتجري؟ ماشي. لقيتها بصت لي باستغراب، قالت لي فوطة ايه واجري منين؟ بصيت لها قلت لها مش انت دخلت الحمام وانا جوه دلوقتي؟ قالت لي لا، انا قاعدة هنا وما اتحركتش. ضحكت وانا بقول لها يا شيخة بطلي هزار ده بقى، امال مين يعني اللي ناولني الفوطة؟ عفريتك؟ بصيت لي قالت لي مالك يا ابراهيم، هو انت شارب حاجة؟ قلت لها شارب حاجة ايه وزفت ايه؟ انا بقول لك انت كنت في الحمام دلوقتي وناولتيني الفوطة، وانت بتقولي لي ما اتحركتيش من مكانك. ايه بقى، هو في ايه؟ سكتت شوية كأنها سرحت في حاجة كده. بقول لها سرحانة في ايه؟ حكيت لي اللي حصل النهاردة مع البنتين. بصراحة انا قلقت، بس ما كانش في ايدي حاجة اعملها، ما خدتش في بالي، ودخلنا نمنا يوميها. وبصراحة انا ما شفتش اي حاجة في الليلة دي. بس تاني يوم صحينا على كارثة. قمت من النوم على صرخة مراتي، كانت قاعدة جنبي على السرير وبتصوت وهي بص على مراية التسريحة. المراية كان مرسوم عليها دايرتين أو مشنقة بروحين، والمشنقة دي نازل منها في الناحيتين بنتين مشنوين. اترعبت من المنظر، قمت علشان أشوف البنات، وساعتها شفت أكتر منظر مرعب في حياتي. كل حيطان البيت مرسوم عليها نفس الرسمة، حتى بيبان الأوض كلها مرسوم عليها نفس المشنقة ونفس البنتين المشنوين. جريت عليهم، كانوا نايمين في سرايرهم. صحتهم بسرعة فقاموا مفزوعين. حضنتهم وانا خايف ومرعوب. الحمد لله ما حصل لهمش حاجة، بس انا مش هستنى لما يحصل لهم. قمت بسرعة وخدتهم ودخلنا اوضتي، وطلبت من مراتي تلبس وتلبسهم، ولبست انا كمان. بس قبل ما اطلع من الأوضة الباب اترزع مرة واحدة، وسمعت صوت المفتاح بيلف في الباب. اتأكدت ان في حد قفل علينا الباب من بره. مراتي ساعتها بصت لي، والخوف والدموع كانوا في عينيها. البنات كانوا بيصوتوا، وقبل ما افكر في اي حاجة مراية التسريحة اتكسرت مرة واحدة، وبعدها النار مسكت في الستاير. الأوضة حرفيا كانت بتولع. جريت انا والبنات وامهم على باب الأوضة وحاولت اكسره، لكن مفيش فايدة. النار كانت بتنتشر بشكل سريع، والبنات كانوا بيصوتوا بيستنجدوا بيا علشان انقذهم. كنت حاسس ان انا عاجز قدامهم. بصيت ورايا شفتهم، كانوا واقفين وسط النار بيضحكوا ضحكة مرعبة، وكانوا بيبصولي بغل وحقد. كانوا بيقربوا اسرع من النار، والبنات صوتهم بيعلى، ومراتي طبعا اغمى عليها اول ما حصلت الاحداث دي. انا ما كنتش قادر اتحرك، كنت عاجز حتى عن ان اصوت. وفي اللحظة دي سمعت صوتهم جوايا، وكانوا بيقولوا نفس الجملة: اللي بيحصل لكم ده نتيجة وجودكم في البيت هنا. بعدها صحيت من النوم، ومن يومها الكوابيس والخيالات ما بتنتهيش. وده اللي حصل معايا. خلص إبراهيم كلامه وكان بيترعش من تأثير الكابوس اللي كان عايشه. مراته كمان كانت تقريبا على وشك انها تعيط. قعدت اهديهم واطمنهم، وبعدها طلبت من قاسم انه يحكي لي حكايته. انا بقى مش بشوف حاجة، لكن اللي بيحصل معايا افظع بكتير من كل ده.
لقيته قام ووقف قدامي ورفع هدومه، ومع رفعته للهدوم شفت علامات سودة على ظهره. نزل هدومه وكمل كلامه. أول فترة عدت عليا كنت بقوم كل يوم حاسس إني مدغدغ، زي ما يكون في حد ضربني علقة موت، بس ما كانش بيبقى فيه علامات على جسمي، مجرد إحساس مش أكتر. لحد ما في يوم كنت نايم وسمعت صوت زمجرة جاية من ناحية شباك السرير. بصيت ناحية رجلي لقيت ظل بيقرب من السرير. حاولت أقوم، حسيت إن أنا متكتف. الظل جه ناحيتي لدرجة إنه بقى واقف جنبي، رفع إيده ونزل بيها على جسمي. كرباج، اللي في إيده ده كان كرباج. فضل يضرب فيا جامد وأنا زي ما أكون مربوط بحبال، مش قادر أفك الرابطة بتاعتي. كل اللي قدرت أعمله إن قعدت أصوت وأعيط. فعلا كنت بعيط زي الولاية. فضلت كده كتير لحد ما بقيت حاسس إن جسمي كله زي المحروق بالظبط. فقت بعدها على صوت مراتي بتصحيني. أول ما قمت لقيت الدموع مغرقة وشي، ومراتي قاعدة جنبي وهي مفزوعة بتقولي في إيه؟ قلت لها مفيش، كابوس وخلص. وبعدها حسيت بوجع في بطني. مشيت ايدي كده من فوق الهدوم، واول ما لمست جسمي حسيت بنار. اتكسفت ارفع هدومي قدام مراتي. قمت علشان ادخل الحمام، ما قدرتش اقف على رجلي. كل ما احاول اقوم رجلي بتخني. مراتي ما كانتش فاهمة ايه اللي فيا، وانا مش قادر اقول لها ايه اللي حصل. بس هي ساعتها مشت ايديها على بطني وحاولت ترفع هدومي وتشوف هو ايه اللي واجعني. اول ما حطت ايديها على بطنها صوتت من الألم. انا حقيقي مش عارف ايه اللي حصل لي. قلت لها معلش، سنديني بس لحد الحمام. واول ما وصلت قلت لها اطلعي وانا هبقى اندهلك لما اخلص. واول ما قفلت الباب رفعت هدومي، وساعتها شفت جسمي. بطني دي كانت مليانة علامات بالكرباج، بس كانت غرقانة دم. قلعت هدومي كلها لقيت جسمي كله كده. قعدت اعيط، ما كنتش عارف مين عمل فيا كده او عمل فيا كده ليه. كنت زي التلميذ الخايب اللي الاستاذ مسح بكرامته الارض قدام زمايله. سمعت صوت الباب بيخبط. مراتي هي اللي كانت بتخبط. كانت قلقانه. طمنتها وقلت لها ان انا هخرج لك دلوقتي. بعدها بكام دقيقه خرجت واتسندت عليها لحد السرير. وطبعا الليله دي انا ما نمتش. اما تاني يوم بالليل فنمت وانا قاعد على السرير. ما كنتش عايز انام، بس للأسف حصل ونمت. ونفس الظل قرب مني وضربني بنفس الطريقة، يمكن كانت أعنف. وبرضه صحيت على صوت مراتي وهي بتصوت وبتهزني جامد. وأول ما صحتني قالت لي إن أنا صوت الصويت بتاع الجيران كانت سامعاه. المرة دي رفعت هدومي وشافت الجروح والعلامات اللي في جسمي قبل ما تصحيني. بصيت له وهي مرعوبة. قالت لي ايه ده؟ هو انت مين بيعمل فيك كده؟ ما قدرتش اتكلم، فضلت ساكت. وفي الاخر اترميت في حضنها وعيطت. عارف لما تبقى مش عارف انت بتواجه مين ولا الضربة جايلك منين؟ لما تبقى عاجز تماما قدام مراتك مش هتلاقي كلام تقوله. مفيش غير الدموع هي اللي هتنطق وتتكلم بدل لسانك. بعد كده حلفتها ما تجيبش سيرة لحد. وقعدت بعدها بفترة اتضرب كل يوم لحد ما جسمي اتشرح. وفي النهاية سمعت الجملة اللي كلنا سمعناها: طول ما انتوا في البيت ده هيحصل لكم كده. بعد كده عرفت اللي حصل مع ابويا واخواتي، ومراتي حكت لهم هي كمان اللي حصل معايا وانا نايم. خلص قاسم حكايته وجه الدور على مروان ده اصغر ابن للحاج مصطفى. كان خايف، ما كانش عايز يتكلم. حتى مصطفى اقترح عليا ان هو يحكي اللي حصل له. قلت له لا، انا عايز اسمع الحكاية منه بالتفصيل. سكت مروان شوية وبعدها بدأ يحكي. انا ساكن في الدور اللي قبل الاخير، ولسه عريس جديد، متجوز تقريبا من 4 شهور بس. اول فترة جينا فيها هنا ما حصلش حاجة، بس بعد كده بدأت اشوف خيالات في المكان. قلت يمكن بيتهيألي، لكن مع الوقت الخيالات بدأت تبقى اجسام واضحة. لحد ما في يوم
كنت خارج من الأوضة الفجر، وساعتها شفت 2 واقفين في الصالة. كنت أنا ومراتي. أيوة، أنا ومراتي اللي واقفين في الصالة. طبعا ساعتها اترعبت وحسيت إن أنا اتشليت في مكاني. حاولت أصوت لكن كتمت الصوت بتاعي. حطيت إيدي على بقي علشان محدش يحس بيا. كنت شايف اللي شبهي ده بيضرب في اللي شبه مراتي، وكان بيضربها بوحشية وعنف مبالغ فيه. صعبت عليا لدرجة إن أنا كنت هتدخل علشان أمنعه، لكني فوقت نفسي قلت مش لازم يحسوا بيك، وبعدين دي مش مراتك. كل ده وأنا واقف وهو بيضربها جامد لحد ما وقعت على الأرض، ويا ريته سابها، ده قعد يضربها في بطنها. معرفش ليه حسيت ساعتها كأنه بيحاول يسقطها. ما كنتش لسه عارف إن مراتي حامل، بس ساعتها حسيت. فضل يضرب فيها لحد ما ماتت، وبعدها لف وبصلي. كان أبشع منظر شفته في حياتي. وشه من غير ملامح، مكان عينيه كان فاضي، بس أنا كنت حاسس بنظراته. مشي بالراحة ناحيتي ومعرفتش ازاي اتشجعت وجريت. دخلت اوضتي وقفلت الباب بسرعة. قعد يخبط كتير على الباب. بعدت وانا مرعوب، ومع رعبي شفت الأكرة وهي بتتحرك بسرعة. صحيت مراتي وخدتها ووقفت في آخر الأوضة. هي ما كانتش فاهمة حاجة. قلت لها تسكت لحد ما الخبط ده سكت. بصت لي باستغراب، قالت لي هو في ايه يا مروان؟ قلت لها وانا بحاول اخد نفسي بالعافية، في 2 بره شبهي وشبهك. اللي شبهي فضل يضرب البنت اللي شبهك لحد ما اغمى عليها. بعدت عني وقالت لي بنبرة فيها شك، انت كويس؟ ايه يا مروان يا حبيبي اللي انت بتقوله ده؟ قلت لها مش عارف يا سلمى، مش عارف، بس اللي انا متأكد منه ان كل اللي قلتهولك ده حصل. لقيتها حضنتني وهي بتقول لي يا حبيبي مفيش حاجة، انت تلاقيك تعبان بس من الشغل طول اليوم ولا حاجة، تعال يلا عشان ننام. وفعلا رحنا ناحية السرير علشان ننام، بس قبل ما انام قفلت باب الأوضة بالمفتاح كويس. وطبعا دي حاجة خلت سلمى تبصلي باستغراب. مش مهم، المهم ان انا ابقى مطمن عليها وعلى نفسي واحنا نايمين. وتاني يوم الصبح نزلت الشغل عادي جدا، ولما رجعت لقيت سلمى مستنياني على الباب وكانت طايرة من السعادة. حضنتني وهي بتقول لي حبيبي انا عندي ليك خبر حلو، واللي كنت خايف منه هيتأكد كمان ثواني. قالت لي مبروك، هتبقى أب. الكلمة دي هزتني من جوه. لا، مش الهزة بتاعت فرحة أول طفل يجيلك، الهزة دي كانت هزة مرعبة. قلبي ساعتها اتقبض، حسيت برعب العالم كله، لدرجة إن سلمى لاحظت إن أنا مش معاها خالص، فسألتني وهي زعلانة في إيه يا مروان؟ أنت مش فرحان عشان هتبقى أب ولا إيه؟ على فكرة لو مش عايز وأنا ممكن أنزله. في اللحظة دي قلت لها أنت اتجننتي؟ تنزلي مين؟ اوعي تجيبي السيرة دي تاني على لسانك، ده ابني ومش هفرط فيه مهما حصل. مشاعرها كانت متلخبطة ما بين فرحتها علشان صرت واتمسكت بالجنين، وما بين انها مش فاهمة ايه رد فعل العصبي ده. ورغم كده قررت تكمل فرحتها. قالت لي يا للدرجة دي انت متمسك بيا وبتحبه من قبل ما يجي؟ ما كنتش اعرف ان انت هتبقى اب حنين كده. حاولت اجاريها علشان مش عايز احكي لها ان الراجل اللي انا شفته قتل الجنين اللي كان في بطنها، وكملت الموقف عادي. وحقيقي كان يوم لطيف بالنسبة ليها، ومرضتش ازعلها. خرجتها زي ما طلبت عشان نحتفل بالجنين، الجنين اللي انا عارف مصيره وشفته بعيني امبارح. كنت بحاول امثل ان انا مبسوط، لكنها اكيد كانت متأكدة ان في حاجة شغلاني. واول ما رجعنا حاولت اهرب من اسئلتها وانام، بس للأسف ما جاليش نوم. التفكير ساعتها كان هيموتني. الخوف والقلق ألد أعداء للإنسان. وعلشان كده أول ما سلمى نامت قمت قعدت في البلكونة وولعت سجارة. حاولت أشغل نفسي بأي حاجة. سرحت في القمر شوية، افتكرت الأيام الجميلة اللي كنت قضيتها مع سلمى وإزاي كانت مليانة حب وسعادة. أول ما افتكرت الأيام دي ابتسمت، وساعتها لاحظت حاجة غريبة. سلمى كانت واقفة في البلكونة اللي قصادي، كانت بصالي وكانت بتضحك وحاطة ايديها على بطنها.
الغريبة إن بطنها كانت باينة قدامها. بعدها رمت نفسها من البلكونة. صوتت وأنا بتابعها بتقع، وفضلت باصص عليها لحد ما نزلت على الأرض والدم غرق الأسفلت. ساعتها عيطت بهستيريا. بعدها بثواني فقت وجريت على الأوضة. سلمى كانت نايمة زي الملايكة. أول ما شفتها عايشة بدأت أخد نفسي. قربت منها ولعبت في خصلات شعرها، وبعدين بوستها. تاني يوم كنت أجازة من الشغل. صحيت حاسس إني مبسوط بجد، وقررت أنسى الليلتين اللي فاتوا وأفكر في ابني اللي جاي وإزاي أقدر أسعده. أما سلمى فكانت لسه نايمة، وعلشان كده قمت عملت الفطار وجهزت كل حاجة. تقريبا كده خدت نص ساعة، وبعد ما خلصت دخلت علشان أصحيها. سلمى، سلمى، قومي يا حبيبتي بقى، كفاية نوم، لسه بدري يا ماما على الدلع ده. بس سلمى ما كانتش بترد. ما خدتش في بالي وقتها، قلت أكيد تعبانة. قربت منها وندهت تاني وبرضه مش بترد. بصراحة قلقت. حطيت ايدي على وشها، كانت عرقانة بشكل غريب، درجة حرارتها كانت عالية. حاولت أفوقها بس مش بتفوق. رفعت الغطا من عليها وهنا شفت الدم. الدم كان مغرق السرير. شلتها بسرعة وجريت بيها على المستشفى. حالتها كانت خطرة. الدكتور أول ما شافني قال لي إنها تعرضت لضرب مبرح سبب لها إجهاد ونزيف حاد. نقلوا لها دم كتير والحمد لله حالتها بقت مستقرة. بعدها رجعت الشقة علشان أجيب لها هدوم وشوية حاجات محتاجاها. وأول ما دخلت الأوضة طلعت الهدوم اللي هي هتحتاجها من الدولاب. قفلت الضلفة زي ما أنا متعود، لكن المرة دي لقيت مكتوب على الإزاز من بره: دي نتيجة وجودكوا في البيت ده، كلكوا هتدفعوا التمن. أنا متأكد إن قبل ما أفتح الدولاب الجملة دي ما كانتش موجودة. خدت الحاجة زي ما هي وطلعت أجري من الشقة ومن البيت كله. فضلت قاعد جنبها لحد ما بابا كلمني النهاردة وقال لي إن حضرتك جاي. وده كل اللي حصل معايا. كده كلهم خلصوا، كلهم حكوا اللي حصل معاهم. كانوا قاعدين باصين ومستنيين أقول لهم إن الموضوع بسيط. أكيد يعني مفيش حاجة تقلق. أصلهم ما كانوش شايفين الخمسة ستة اللي كانوا واقفين وراهم من ساعة ما بدأوا يحكوا. الخمسة ستة دول من أعتى الخدام اللي ممكن يكون أي إنسي شافهم في حياته. بصيت لمصطفى وأنا مش عارف أجيبها له إزاي، بس أنا لازم أقوله الحقيقة. قلت له: شوف يا مصطفى، البيت ده ملعون ومليان كيانات مؤذية، وخروجهم هيبقى صعب، وكمان هياخد وقت طويل، ومش هينفع له جلسة واحدة. علشان أكون صريح معاك، أنا مش هقدر أعمل كده لوحدي، هحتاج مساعدة حد معايا. بس بص، أنا هتصرف في النقطة دي. أهم حاجة أنت والجماعة لازم تطلعوا من البيت ده النهاردة قبل بكرة، لأنهم لحد دلوقتي يعتبر بيهزروا معاكم، واللي هيحصل بعد كده انتوا مش هتقدروا عليه. وفي اللحظة دي إبراهيم اتكلم، قال لي: بعد إذنك يا حاج، أنا بقترح إن كل واحد فينا مراته تروح عند أهلها اليومين دول، وانت والحاجة ممكن تقعدوا عند عمي. وانا قلت له: لا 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 لا، مش مستاهلة، مش لازم حد يعرف حاجة. انتوا كلكم هتيجوا تقعدوا عندي في شقتي، وانا هروح اقعد عند بنت اليومين دول علشان الستات على الاقل تاخد راحتها. لا طبعا يا فرحات، مش هينفع الكلام ده. قلت له: لا هينفع يا مصطفى. اللي ما ينفعش ان نسايب عيالك يعرفوا حاجة زي دي، لانهم مش هيأمنوا يرجعوا بناتهم تاني، وساعتها هتبقى مشكلة كبيرة. لكن كده محدش هيعرف حاجة. وبعدين أنا عارفك وعارف إخواتك مش هيستحملوا إنك تقعد عندهم يوم واحد. وطى راسه في الأرض وقال لي: معاك حق، معاك حق. بدل ما الإخوات يبقوا ظهر وسند، هما اللي بيكسروني. ده مش بعيد يطلعوا عليا سمعة وحشة. يبقى خلاص اتفقنا، قوموا جهزوا حاجتكم ونتكل على الله، وبعد ما نوصلهم بالسلامة هرجع أنا وإنت والشباب والراجل اللي هيساعدني ونحل الموضوع ده. وفعلا كل اللي قلته اتنفذ. مع أذان المغرب كنا واقفين قدام البيت أنا ومصطفى وولاده ومعانا الشيخ إسماعيل. اتدخلت أنا هنا وقتها ووقفت الحكاية. قلت للشيخ فرحات: ثانية واحدة يا شيخ،
انت اكيد مراعي ان في بنت صغيرة معانا ومش هتقول الكلام ده. خلينا نعدي الحتة دي. ردت عليا بنتي ومراتي في نفس واحد: لا، احنا مش بنخاف، وسيبه يحكي يا بابا. كمل يا جدو، كمل يا جدو وقول لنا ايه اللي حصل. ساعتها بصراحة شكلي كان وحش، حتى الشيخ فرحات ضحك عليا، قال لي لو بتخاف اقفل ودانك وما تسمعش. طبعا انا كنت مرعوب، بس على الاقل علشان احافظ على منظري وكمان الفضول اللي كان قاتلني. قلت له خلاص كمل يا عم الحاج، عملتوا ايه بقى لما رحتوا البيت؟ ضحك تاني لانه كان عارف اني بمثل. قال لي الشيخ اسماعيل ما كانش شيخ بالمعنى المفهوم، هو صحيح بيعالج بالقرآن، بس برضه كان بيستخدم اعوان وخدم، وعلشان كده انا كنت بستعين بيه في الحاجات اللي زي دي، لان انا برفض اتعامل بالخدام او استعين بيهم. المهم وقتها كنا واقفين قدام البيت، اول ما اسماعيل بصلي وقال لي اللي هنا مش سهل يا فرحات، الموضوع كبير. قلت له عارف، وعشان كده طلبت مساعدتك. هنعمل ايه؟ قال مفيش غير الطريقة اللي انت عارفها. ما كنتش بوافق على الموضوع ده، بس للأسف مفيش حل غير كده. شاورت له وقلت له انا موافق. اول ما دخلنا البيت اسماعيل كان ماشي قدامنا بيعاين، لحد ما فجأة لف وقال احنا هنحتاج عدة حفر. ساعتها استغربت الطلب بتاعه، بس طلبت من ابراهيم وقاسم انهم يجيبوا له الحاجة اللي قال عليها، وبعدها كملنا. عدى على اول شقة ووقف قدامها شوية، عينيه كانت مبرقة وهو بيبص على الباب وبيتمتم بكلام غريب، لغة مش مفهومة. بعدها ب10 دقايق طلعنا للدور التاني، ونفس اللي عمله في الدور الاول عمله في الدور ده واللي بعده واللي بعده، لحد ما وصلنا للدور الخامس. هنا طلب من مصطفى يفتح الشقة. ناول المفاتيح لإسماعيل من مكانه وخد منه المفاتيح وفتح الشقة ودخلنا. أول ما دخلنا شمينا ريحة حاجة معفنة، ريحة حد ميت. دخل إسماعيل بشويش وأنا ومصطفى وولاده مشينا وراه. أول ما دخلنا الصالة وقف مرة واحدة ووجه كلامه ليا، قال لي شايف يا فرحات؟ قلت له شايفهم، بس دول كتير قوي يا اسماعيل. قلت لك اللي هنا مش سهل. وصدقوني كانوا قدامنا على دخلة كل أوضة، كانوا واقفين وكنا شايفينهم. الراجل اللي كان في شقة مصطفى، والبنتين اللي كانوا في شقة إبراهيم، وحتى الكيان الأسود اللي كان بيعذب قاسم كانوا قدامنا، وفي ايده الكرباج اللي كان بيعذب بيه. وشفت الاتنين اللي كانوا بيظهروا لمروان، كل دول كان معاهم كيانات تانية كتير، كانوا واقفين مستعدين علشان يهجموا علينا، واقفين بشكل مرعب. حسيت بالخوف، واسماعيل كمان كان خايف رغم انه متعود على المواضيع دي. وبعد دقيقة او 2 فقت انا وهو وبدأنا نركز من تاني. ووقتها اسماعيل بدأ يتكلم معاهم: مين اللي حضركم هنا؟ اتكلم اللي كان في شقة مصطفى، والواضح انه الملك بتاعهم، وعلشان كده كان واخد خطوة لقدام. اتكلم بصوت مرعب: وانت ايه دخلك؟ دي بيوتنا وما ينفعش تفضلوا قاعدين فيها. قال له ده مش بيتكم، وانتوا اللي هترحلوا. ساعتها ضحك ضحكة مرعبة، وكل اللي وراه ضحكوا بنفس الطريقة. وفي وسط ضحكهم لقيت اسماعيل بيهمس لي، قال لي مش هيطلعوا إلا لو خرجنا العمل اللي حضرهم. العمل مدفون في أوضة من الأوض دي، لازم نوصل لها بأي شكل. قلت له هنوصل لها ازاي قبل ما نخلص منهم؟ قال لي قوتهم كلها في العمل المدفون، مش هنقدر عليهم إلا لو خرجناه وفكناه. في اللحظة دي سمعت صوت ضحكهم، ووقف الملك بتاعهم وبص ناحيتنا. قال لي اسماعيل انت مش هتعرف توصلنا، امشي في سلام انت واللي معاك، وإلا مش هتطلعوا من هنا. في اللحظة دي لقيت اسماعيل بص ناحيته وبدأ يقرأ تعاويذ وطلاسم، منها اللي بالعربي ومنها اللي بلغات تانية، وكان بيبان عليهم الضعف في لحظات، ولحظات تانية كانوا بيضحكوا. أما أنا فكنت بقرأ قرآن
وبساعده بالطريقة اللي اتعودت عليها، لحد ما فجأة اتفرقوا وهجموا علينا. الراجل الأسود هجم على مصطفى وخنقه من رقبته، والبنتين هجموا على إبراهيم ورفعوه من على الأرض ورموه بعيد. أما قاسم فكان بيتضرب بالكرباج على جسمه بنفس الطريقة، ومروان كانوا الاتنين بيقربوا منه وهو بيحاول يهرب منهم. وقتها أنا وإسماعيل حاولنا نساعدهم، لكنه مرة واحدة قعد ينده عليا: سيبهم سيبهم وأنا هلحقهم، المهم دلوقتي تخرج المدفون في الحمام بسرعة يا فرحات بسرعة. عرفت إنه كشف مكان العمل، جريت على الحمام وأنا معايا العدة اللي طلبها إسماعيل. كسرت بلاطة من اللي على الأرض، وبعدها بدأت أشيل البلاط واحدة واحدة. كنت شغال وأنا سامع صوتهم ومع صوت ضحك الكيانات دي، وكان صوت مرعب. بعدها فكيت حتة من البلاط وبدأت أحفر بأقصى سرعة. كل ما كنت بتقدم في الحفر كل ما كان صوتهم بيعلى، بس كان لازم أكمل. وأول ما بدأت أحس بحاجة بتخبط في الكوريك وقفت حفر وبدأت أشيل الرمل بإيدي، ومع نبش في الرمل لقيت جمجمة لجثة، فبسرعة شلت الرمل عن باقي الجثة. بعد كده الصوت اختفى والضحك كمان. ساعتها لقيت إسماعيل دخل جري، منظره كان مرعب. بعدنا عن الجثة وقعد هو على الأرض، فتح الفكين وطلع من بينهم قماشة قديمة ملفوفة. فتحها ولقى مكتوب فيها إن على خدام الطلسم ده إنهم يحرقوا ويعذبوا كل اللي يحاول إنه يسكن في البيت ده. لمحت ورقة في بطن الهيكل وشاورت لإسماعيل عليها وطلعها، وكانت نفس الجملة مكتوبة. إسماعيل طلع ولاعة من جيبه وحرق كل اللي طلعناه من الجثة. وفي اللحظة دي سمعنا صوت مصطفى. جرينا احنا الاتنين على بره، البيت كان بيولع. كنا بنحاول نطفي النار، بس كنت قادر اسمع صوت ضحكتهم جاية من الحيطان بتاعت الشقة كلها. كانوا بيضحكوا على منظرنا واحنا مش قادرين نطفي الحريق. مفيش فايدة. طلعنا ناحية الباب علشان نهرب، لكن الباب ما كانش بيفتح. بصيت لإسماعيل، قال لي وجودهم معناه ان لسه في طلسم تاني موجود. قال الجملة دي وجري ناحية الحمام. جريت وراه وبدأ يشيل باقي البلاط اللي كان موجود جنب الجثة، وانا كنت بعمل زيه. فضلنا نحفر بسرعة واخيرا لقيناه، هيكل لقطة ميتة وفي بطنها قماشة تانية. فتحها بسرعة وكان مكتوب فيها كلام. انا مش هقدر اقول لكم ايه اللي كان مكتوب، هو كان عبارة عن استدعاء للخادم الكبير بتاعهم. والطلسم ده كان معمول علشان لو حاولنا نفك الاتنين التانيين الملك ده يخلص على كل اللي موجودين في المكان. وبسرعة إسماعيل حرق الورقة وطلعنا بره. النار كانت ماسكة في المكان كله. فتحنا الباب، اتفتح بسهولة. طلعنا. طبعا في الوقت ده في ناس كتير شافت الحريق وطلعت علشان تساعد، وبعد ساعة تقريبا كان الحريق خلص. الشرطة والمطافي كانوا موجودين في المكان. ما قدرناش نعرف مين صاحب الجثة، لكن قدرنا نعرف مين اللي عمل كده. صاحب البيت كان راجل وحيد، ملوش ورثة، ملوش غير قرايب من بعيد، ودول أصلا ما كانوش يعرفوا عنه حاجة. الراجل ده كان بيسكن بيته للمغتربين، وفي يوم سكن عنده شاب كان ليه في السحر والأعمال والكلام ده. ولما عرف حكاية الراجل طمع في البيت وحب ياخده لنفسه، بس حضر حاجات ما قدرش عليها، وكانت النتيجة انهم قتلوه. بعد فترة صاحب البيت هو كمان مات، بس الحاجات اللي حضرها الشاب ده اعتبرت البيت ملكهم، وقرروا انهم يخلصوا على اي حد يسكن البيت ده لو ما استجبش للتهديد بتاعهم. سكت الشيخ فرحات عند النقطة دي. ساعتها انا كنت مبرق ومش قادر اتلم على اعصابي، بس مراتي وبنتي كالعادة ما سكتوش. واحدة فيهم قالت له والبيت حصل له ايه؟ قال لهم بعد الحريق ما خلص والشرطة خلصت اجراءاتها نظفت البيت وحصنته بالقرآن، ورجع مصطفى وولاده عاشوا فيه، ومن يومها محدش شاف حاجة تاني. ودلوقتي بقى انا لازم اقوم، الوقت اتأخر، والمرة الجاية هبقى احكي لكم حكاية جديدة. ولحد هنا بتخلص الحكاية دي من حكايات الشيخ فرحات، واللي اكيد اول ما هيحكي حكاية جديدة هرجع تاني واحكيها لكم.